अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। आवाज़ नहीं आई अभी आपकी। अगर आपकी आवाज़ आएगी तो मैं आगे चलूँगा, फिर आपको भी चलाऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना के बाद बेशुमार लातादाद अनगिनत दरूद व सलाम हूँ हज़रत आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात मुक़द्दसा पर। हज़रात गिरामी कदर, आप जानते हैं कि आज का ये अज़ीमुश्शान तारीख साज शुहदाए अहले हदीस कॉन्फ्रेंस मोहतरम जनाब हाफ़िज़ एहसान इलाही ज़हीर, उनकी सेहतयाबी के बाद मालिक कायनात के शुक्रगुजार हैं कि जिस मालिक ने अपनी रहमत से उनको सेहत दी। तो अब मैं तलावते कलाम पाक के लिए दावते सुखन दूंगा जनाब मोहतरम कारी सुलेमान साहब को कि वो तशरीफ लाएं।
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا
والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا فقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.